السلام عليكم. اليوم غادي نكملوا لا دوزيام بارتي ديالنا في لي كوردوني سيلندريك ان شاء الله. هاد الاحداثيات اللي ساهلين في الخدمه خصهم شويه ديال التركيز وغادي نفهموهم ان شاء الله. الو غادي ناخذ واحد السيلندر كيف تنشوفوا هنا. هاد السيلندر عنده 3 فاريابل اللي جداد كيف تنشوفوا هنا غو في زد. الو هاد 3 فاريابل ديالنا عندهم واحد دومين دو ديفينيسيون او دومين دو فاريونس. دونك هاد لي 3 فاريابل اولا غادي نشوفوا الشعاع ديالنا. اي شعاع ديال اي دائره او اسطوانه او شعاع ديال الكره ديما تيكون بوزيتيف. دونك الدومين ديفينيسيون هو من 0 حتى بليس لانفيني. بالنسبه ديزان فاريابل زد تكون عندنا من موان لانفيني حتى بليس لانفيني. اي في اللي هي واحد الزاويه تدير دوره كامله تتكون من 0 حتى 2 بي. الوغ هاد 3 فاريابل عندنا مرتبطين ب 3 فيكتور يونيتير اللي هما او او في او زد. الوغ هنا السيلندر ديالنا كيف تنشوفوا الا بغينا نريبيريو ان بوين ام كالكونك قلنا هنا بغينا نعرفوا لو ديبلاسمون ديالها من البروميير بوزيسيون حتى لا دوزيام باغ اكزومبل حتى لهنا. خصنا ضروري نكونوا تنعرفوا سوا غ في زد. علاش في لي كوردوني كارتيزيان ما كناش نعرفوا انه الديبلاسمون غير الا كان بازاحه كيف تنشوفوا في اكس اي زد. الا كان الديبلاسمون بازاحه تيكون ساهل علينا، ولكن هنا الا كان عندنا الديبلاسمون فيه دائري او كيف ببساطه هو على شكل اسطوانه تيمشي هكا تيمشي سويفون زد تيمشي بحال هكا هنا الوسط. دونك غادي لي كوردوني سيلندريك تيجيو باش يسهلوا علينا الخدمه. الوغ اول حاجه خصنا نعرفوا لو ديبلاسمون اليمونتير. الوغ هنا عندنا سوا واحد دو بوين. غادي هنا ناخذ هذا الشكل هذا نيت وها هو بوين ام. هنا درت واحد ديبلاسمون صغير حتى لا دوزيام بوزيسيون اللي سميتها هنا ام بريم. الو هنا من ام حتى ام بريم درت واحد ديبلاسمون صغير اللي هو في الحقيقه يكون دائري، ولكن هنا هاد الديبلاسمون صغير بزاف. دونك هنا ضروري غادي نستخدموا العلاقه التاليه ديال شعاع في الزاويه باش نعرفوا هاد المسافه هذه هي شعاع في هاد الزاويه. الو شنو هو الشعاع ديالنا؟ شنو هو الفاريابل اللي مرتبط بشعاع؟ هو غو في هاد الزاويه هذه اللي هي اللي تتفاري. دونك هنا عندنا غو تتبقى هي نفسها، ولكن الزاويه هي تتفاري دونك كنسميوها الديفي. دونك الديبلاسمون ديالنا ام بريم هو غو ديفي سويفون او في، حيت هاد لو ديبلاسمون غادي سويفون او في. كيف تنشوفوا هنا قلنا لي فيكتور يونيتير عندي او في اللي تدور مع الزاويه، خدينا لو سونس ديالها هو هكا. عندنا اورو اللي تيمشي هكا ديريكتومون، وعندنا حتى او زد اللي تيطلع. فوالا ها هما كيف تنشوفوهم في الصوره. الوغ نكملوا. عندنا قلنا ام بريم هي غو ديفي او في. عندنا ام سكوند اللي هي الفارياسيون ديال الشعاع بوحدو اللي غادي تكون هي ديغو اورو. كيف تشوفوا الا كانت النقطه عندي تديبلاصا من هنا حتى لهنا دونك غيكون عندي ديبلاسمون سيفون اورو. ولا كان عندي من هنا حتى ام بريم سيفون زد تطلع عندي النقطه، دونك يكون عندي ان سول فاريابل اللي هو دي زد او زد. الوغ هذا هو لو ديبلاسمون ليمونتير. نمشيو لواحد الديبلاسمون ولا سيرفاس ليمونتير. سيرفاس ليمونتير عندنا 3 كا. سوا البروميير كا اللي غادي يكون هو خدينا شعاع كونستانت، مثلا خدينا واحد النقطه عندها الشعاع ديالها اللي هو ثابت
ها هي ناخدوها على في هاد البلاصه هادي خارجه. دونك شنو تيكون عندي هنا؟ دو فاريابل. هادي هي لا سيرفاس اللي بغينا نعرفو. يكون عندي دو فاريابل، هو الفاريابل اللي مرتبط بالزاويه في حتى تيدور هنا، وعندي الفاريابل اللي مرتبط بزد. دونك الا درنا برودوي فيكتوريال ديال دي اس اللي هو غو دي في او في برودوي فيكتوريال دي زد او زد باش نعرفوا لا ديريكسيون ديالنا. دونك هنا الا مشينا او في فيكتوريال او زد غادي تكون خارجه سيفون اورو. دونك يكون عندي غو دي في دي زد سيفون اورو. pour z constante غادي يكون عندي لي دو فاريابل دي زوتر فاريابل اللي هما رو et phi. دونك دي رو اورو برودوي فيكتوريال رو دي في او في يعطيني رو دي في او زد. دونك غادي يكون عندي لا سيرفاس بحال هكا مثلا زد كونستانت غتكون عندي هي هادي دائريه، لكن هذه هي لا ديريكسيون ديال لا سيرفاس سيفون او زد. pour la direction ديال لا سيرفاس الا كانت عندي رو في كونستانت مثلا في هاد لو بلون هذا اللي تيفاري فيه زد اي رو، غادي تكون عندي دي زد او زد برودوي فيكتوريال دي رو او رو اللي هي دي زد دي رو suivant E phi. هذه هي دي اس pour phi constante. تنديرو هنا الانديس باش نعرفو انه ان فاريابل كونستانت با. وهنا عندنا في، هنا عندنا زد، وهنا عندنا غو. الوغ الا بغينا نعرفو الفوليوم اليمونتير غيكون عندنا دي في. هنا عندنا لي 3 فاريابل تبدلوا في دقه. دونك غادي يكون عندي الشكل كي داير انه البوان ام تتمشي للام بريم و تتزيد للام سكوند و تطلع ام 3 بريم. دونك تيولي عندي بحال واحد، هو ماشي مكعب حيت الاضلاع ديالو ماشي متساويين، ولكن الشكل تقريبا واضح يمكن لكم تعاودوا. دونك انا عندي من ام لام بريم، من ام بريم ام سكوند، ومن ام سكوند ام 3 بريم. دونك عندي 3 فاريابل غادي يكون عندي ان برودوي ميكس اللي هنا عندي دي درو اورو هي الفاريابل ديالي هنا، برودوي فيكتوريال رو دي في سيفون او في واحد ديبلاسمون، برودوي ميكس ديال دي زد او زد. هاد لو برودوي هذا شنو غادي يعطينا؟ رو دي في او في رو فيكتوريال او في تعطيني او زد. دونك او زد برودوي سكالير او زد يعطيني واحد. دونك غتكون عندي هو الفوليوم دي في هو رو دي في دي زد. هذا هما لي 3 فاريابل ديالنا في لي كوردوني سيلندريك. الوغ هادو نبغيوهم ان شاء الله يتعاودوا، وهما ساهلين وبساط ان شاء الله تفهموا. شكرا.